هيعترف انه كان عم يشفر؟ شوفوا لي صاحبنا امين كيف عم يشفر؟ لسه سامعني عندك من هيك يمكن يعزمته معزومه الله مولاها. بس هذا اذا صحي ما راح يعترف انه كان عم يشفر رغم كل هالصوت العاليه اللي عم يطالعوا. طيب تعالوا نعمل التجربه ونشوف. نحن ما رح نعمل تجربة واحدة، رح نعمل عدة تجارب، ويمكن من خلال التجارب نكتشف أشياء كثيرة بأنفسنا. طيب خلونا ما نطول عليهم حتى ما يجي. إيه تفضلوا. عطيه عطيه يا امير عطيه. لسه للصالح، ودي العارف والشريف، يلا حبيبي يلا. انا من ناحيه غانتم لانه هاي رامي كلو فيها. طيب صحوا؟ امين حبيبي كثير والله سلام. إن أنتم المتفاجئين بده يروح إذا تميت عم تشخط. كيف حالك؟ أنا ما بشكر. طيب إذا أنت ما كنت عم تشكر، لك من وين كان يطلع هذا الصوت؟ ما راح يعترف لو شو ما عملتوا وما راح يقتنع لو شو ما سويت. ما احنا نعترف. ما احنا نعترف بشيء ما عملته. بس نحن في عنا شهود بيكونوا شهود زور وعنا صور فيديوهات وورقة بركة. وبالنتيجة أنت ما كنت عم تشكر، مو هيك؟ لا ما كنت عم بشكر، أنا بحياتي ما شكرت. لازم وصلت الرسالة. الرسالة وصلت وما وصلت، لهيك لازم واضحة للجمهور أكثر. انت بتعرف وتميل تعمل؟ انت هذا عامل مثل واحد عم يحضر جديد واصلاح وماي بس وين؟ على الفيس والانترنت والانستغرام. بس هو بالحقيقة عم يكتب عكس كل شيء بيقوله او بيعمله. تمام، لأنه هاد ما بيسمع صوت كيلو، ما بيسمع ولا بيشوف النشاز اللي عم يطلعها، مع إنه صوتها عالي وواضح ومكشوف. لا وفوق كل هاد ما بده يعترف نهائيا. ما احنا نعترف بشيء ما عملته. لك بس نحن في عنا واحد، اثنين، ثلاث شهود، يعني مو عم كذب، بيكونوا شهود زور. طب قلنا لك على صور وفيديوهات. بيكونوا صور مفبركة. بالنتيجة أنت ما كنت عم تشتغل مو؟ لا ما كنت عم بشكر، أنا بحياتي ما شكرته بس. طبعا رح يكذب كل اليوم وما بيصدق غير حاله. لهيك التجربة ممكن نعرف فيها أنفسنا، ما بين أعمالنا تصرفاتنا الغلط. أنا ما لي علاقة بكل هالحكي، أنا اللي بعرفه إني ما بشكره بس. طيب وبعدين؟ خلونا نعمل تجربة ثانية ونشوف. شو بدك تشكر ولا لا؟ على مهلكم لسه ما النص. مبين عليه إذا لطمس راح يعزف معزوفة بتجنن. أنا برأيي حاسه كان عامل نشاز. جاهز كل شيء أكيد رح ينكر لأنه اللي بيشخر ما بيسمع صوت شخيره وهي قاعدة ثابتة. غريب إنه اللي بيشخر ما بيسمع صوت شخيره رغم إنه صوته عالي ومزعج، ويمكن بصوت أوطى من هيك إذا نبهنا له يصحى. أظن إنه هذا جاء فرهده صحوا. جد حبيبي قوم حاج تعمل نشاز. لك جد قوم حاج تعمل نشاز. رشاش شو؟ يا مظاهرك عملتها ومالك عارفين نحن شو؟ إيه مو اتفقنا إنه اللي بيشخر ما بيسمع صوت شخيره؟ أيوة يلي بيشخر مو تتهموا الناس ظلما وعدوانا. ظاهر متفقين عليه، بدكم تقولوا انه كنت عم بشرب مو هيك؟ لك بربكم انتوا رفقانتوا، لك لو في اذا اكتشف شغله مش عم بفيه بيسأل عليه مو بفضحه. صح، للرفيق إذا اكتشف شغلة مش عم بفيه
بستر عليه، بس اول بيفهموا على الشغله اللي مش عامل شخصيته. انا مستعد اعمل كل شيء وما هذا كان عارفين انه كنت عم بشخر. لا معاذ الله، انت ما كنت عم تشخر، انت كنت عم تعزف معزومه بالجنه، بس الدوزان تبعك كان خلاني شوي. ايه جاد جاد؟ ما شاء الله، ولا انت حطاب توت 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 توت. لا انت اللي شغال. لا انت لا صالح هلا. طب هلا انت بتعرف مين عم تعمل؟ انت عم تعمل مثل اللي صار عنا تأييده للثوره والثوار، بس هو ما بيسترجي ينزل اي بوست ينصب فيه على الفيس حتى ما تنزعج المنظمه اللي عم يشتغل معها. لو انت الصادق مشان اذا اي جهه فاتت على حسابه الفيسبوك تشوفه الشريك ونزيل ويقدر باي لحظه يرجع حضن الوطن. هاي بالاصل اذا ما كان جاد كان عم يشتغل، انا شو العلاقه؟ انت كنت عم تشكر. لا انت اللي كنت عم تشتغل. رح حل. ايش الكلام هذا يا؟ خلونا صحيح على السريع. سووا فينا ثواب وصحتهم. ابراهيم حبيبي قوم، انت ما لازم تنام بحياتك. ايه كان يقولي اكل شوي، ايه انت بدك تطفي ونحن بدنا نبكي. بس تقولوا لي اني سحرت. طبعا شكر. خلاص كذب، انا ما بشكر. لكن انا اللي بشكر، ما انا والله شايف بشكر بس. هدوا يا شباب، نحن هون مو مشان نتخانق. بالفعل ما في شيء. بتحب تنام؟ ايه ليكون بعلمك حتى اذا نمت فانا ما بشكر. يا صفية الألطاف، نجينا مما نخاف. ايش هذا؟ اصطلعتنا. هذا عامل مثل اللي قاعد باوروبا ومهزوم من الخدمه الانسانيه وصارع الدنيا ببطولات جيش البائس. مسخر عليك. لك عمل حالك عمي، انت صحيتها؟ لك انا عمل الناس. استنى في ضحايا. رح اصحيك حفاظا على مشاعركم. المسح كله راجل وانت عم تشكر. والله انت كنت عم تشكر ولا عم تكسر حجرك. دمروا حالكم، انا ما بشكر. بالفعل هزوا يا شباب. نحن كلياتنا عم نقوم بشغلات وشغلات وشغلات وبنقول ما حدا شايفنا، بس النتيجة الناس مرآة الآخرين وكلياتنا مكشوفين إنه عم نشوف. طيب والحل؟ ما في حل إلا إذا اعترفنا بأخطائنا وتصرفاتنا السلبية. واللي ما بيعترف بيطلع بشخور، يعني بيرتكب الاخطاء هو مفكر حاله متخبي او متخفي. ايه وشو رح نستفيد اذا اعترفنا باخطائنا تصرفاتنا السلبيه؟ يا عيني عليك على هالسؤال أحمد. صراحة كان معها أستاذ صادق لما حط الإجابة. بنعود بدل ما نشخر بنصير بنحلم. ايه قلت لك الواحد بيعود بيشوف شيء حلو مش خير. مو شرط المنام يكون حلو، بس المهم مشان إذا صحينا ما نعكر جمعة غيرنا ونطبل الميكروفونات. انا بالنسبه لي رح اعترف باخطائي. لك مو شرط تعترف فيها قدامنا، نحن ما لنا حق عليك حتى نحاسبك.
اعترف فيها لنفسك حتى تصلح امورك، لانه انت اللي ما عم تشكر ما انا شايف حالك، بس نحن شايفينها. يعني نعترف باخطائنا ونحلم، هذا هو الحل؟ يمكن ما يعجبنا الحلم، ويمكن نشوف كابوس، وعن ما كلام زي ما بتقول هذه المسرحيه. المهم يمكن ما يعجبنا الحلم، ويمكن نشوف كابوس، بس المهم نقدر نختار حلم من احلامنا وننفذه على ارض الواقع. انا مشتهي احلم، ولكن الحلم مو شغله حتى نشتهيها. طيب خلونا نحلم ونشوف. وهذا هو الكلام الصح. تعالوا نحلم. تعالوا نحلم بس بدون شيء. انت شو بدك تحلم؟ أنا بدي أحلم حلم طويل ينسيني الهموم. حلو الفكرة، بس متى شو رح نحلم؟ انا بعرف، هات لنشوف. انا من شو عم انزعج؟ من هالشباب اللي كيف ما تحركوا بيلقطوا صور بحطوها على الفيسبوك والانستغرام والواتساب، ولك هدول شو تفهموني؟ جانا نتابع، مو قلنا بدنا نحلم وبلش فيه، لانه اذا ضلينا عم ننتقد شرنا عن هذا حدا فينا وننتقده فمنكون عم نشخص. انا بفكر بشغله، ان الشباب اللي مضيعين وجودهم ورا الصوره، مو خايفين من المستقبل ان نصيروا مثل البنات، خاصه البنات ما بدنا مثل الشباب. قصدك نحلم حلم يكونوا فيه شباب بنات بنات شباب، يعني حلوة الفكرة بس صعبة. نحن فرقة الإباء المسرحية وما بصير عنا صعب. نحن عم نجرب نحن. أنا ما بعرف. انا انت ايش بتعرف بعد؟ انا مشتهي احلم حلم يكون فيها شقاد عسكري او صحابي جيد، يعني راح نعمل الرجال احنا خسرناهم لو زمان. أنا بدي أحلم حلم ببلد يكون بيشبه مدينة أفلاطون الفاضل. فرد ضربه مدينة أفلاطون الفاضل. استاذ احمد، أنا ما بعرف. ليش بعرف من هالحلم؟ بس بيبقى الحلم حلم يا ابراهيم. ايه استاذ صالح، خلينا نجرب. طيب شو رايكم نسال الجمهور؟ وهاي الجمهور موافق. لكن لسه ما وافق. بتحبوا تشوفوا الاحلام معنا؟ وهاي الجمهور موافق. ونحن تحت امر الجمهور. بس بدنا نحلم الحلم اللي انا كتبته بالاول. ولك صالح، أنت أهلا ولا ترجع؟ أول مرة بشوف واحد بده يحلم وهو بده يختار. لك يا شباب ما رح تفرقوا معنا، مين رح يكون حلمه بالاول ومين رح يكون حلمه بالاخير؟ هون نبقى عم نحلم. صح. تعالوا نحلم. تعالوا نحلم مسرحيه من تاليف واخراج صادق اسود. أستاذ صالح هلا مو وقت الدعاية. تعالوا نحلم. ايش هذا؟ بدك تحلموا؟ اهم شيء ما في صوت شخير. وبالنسبه لنا باي، رح نرجع لكم بحلمكم بيه. استنونا ولا تروحوا ها، لسه في عنا 4 احلام. باي. يا شباب
ابراهيم جاز بعدك للخط حائط لحالنا. بيقول المثل اذا جن مبعك فعقلك ما بنفعك. احسن شيء ادخل احلام واحلام بس ما يكون حدا بحلم حلم مو كويس. يعني يلا يلا المهم عم لا تنتظر لك تعال أحلامنا من رجال كل شي انتهى بينا هيدا النصيب بعمره ما كان البكير تخيل شو صعب المسائل يا خسارة فكرتك ايه ومني غريب مجروح من بعدك أنا كل لحظة عم أعيشها بسنان سرور من فرحي أنا موجوع موجوع هلأ معك ينفع حكي لا حتى بكي دموع معك تشتكي ممنوع ليه ما نمشي ويا الهوى نمشي ليه ما نمشي ونطلع ليل نقول له ما ينامشي نقول له ما ينامش لو شوفك حدي بحلم لو شوفك حدي خلك عقلي المستقبل بحلم نوم مكتوب بحلم نوم مكتوب اسمع لك عمير مستقبل بحلم لو شوفك حدي بحلم لو شوفك حدي خلك عمير مستقبل بحلم نوم مكتوب اسمع لك عمير مستقبل اللي بيصبر بده ينال مهما علاقي الزمن ضل صبر بالروح المطرحة حقك يا بنت الحال صبر بالروح المطرحة حقك يا بنت الحال وغالي وانتي أغلى بحلم أنا كفي كل العمر حتى ليل العمر يكفي حتى أنا أحبها بحلم أنا كفي كل العمر حتى ليل العمر يكفي حتى أنا أحبها أنا لما أقول بحبك يعني أصلا عن جد لما بصرخ وأقول استقبلي منك ما في رد قدك يعني بتضلي عم تحلي ببالي وبتحملي بقلبي تفوتي وتغلي ما بدك حضني حرام أنا لما أقول بحبك يعني أصلا عن جد لما بصرخ وأقول استقبلي منك ما في رد بدك يعني بتضلي عم تحلي ببالي وبتحملي بقلبي تفوتي وتغلي ما بدك حضني حرام يحلم يشتي جراح ويداوي جراحه بإيده وينصر